السلام عليكم اصدقائي صديقاتي، الصباح عليكم، كلشي بخير. يعني الامور كما كتشوفوا معنا الفنان احمد ساقي. اخويا متشرفين معرفتك، صباح عليك مزيان؟ كلشي بخير؟ مرحبا. اليوم تلاقينا عاوتاني. انا فرحان. الله يحفظك. اللي عرضتوا عليا وكبرتوا بيا واش عندكم زوين. الله يحفظك. اش غادي نقول اكثر؟ وانا فرحان بوجودي معكم. ودائما ان شاء الله كنتلاقاو دابا وكاين واحد دابا العمل هذه جديد ان شاء ثالث الله. مرة oui. واخر الشهر ان شاء الله. ان شاء الله، وكاين ان شاء الله عيد العرش ان شاء وعيد الله. العرش. مرحبا بك. هذاك خلاص هذاك بوحدو هذاك. ان شاء الله مرحبا. ديال ال top. او دابا مرحبا بك. ال top ان شاء الله. مرحبا بك ان شاء الله معنا في عيد العرش، وغتكون ان شاء الله السي حميد نيس غادي يكون. ولهذا كنبغيكم نخليكم مع خويا احمد، وغنكونوا ان شاء الله عن قريب. عن قريب، bye bye. bye bye عليكم.